إخوان السلام عليكم. هادي لا فيرسيون اكسيليري ديال لا بتيت فورماسيون اون بي اش بي. غادي نشوفو جيستيون دي باسيون. غادي نبداو ب باج اندكس اللي سميتها باسيون بون بي اش بي. من بعد غادي ندوزو للموديفيكاسيون ديال الباسيون، من بعد ندوزو للسوبريسيون. غادي الكود هو ديال هاد لابليكاسيون هادي، بتيت ابليكاسيون. اون فوا تنسيزيو لي دوني، لو نون، le prénom, l'adresse, le login, le mot de passe. Cliquez sur le bouton ajouter. Tu ajoutes la ligne, tu affiches à la table. Il a bien modifié chez patient. Cliquez là, modifier. Tu modifier le prénom. Non, 1. مثلا prénom 1 إلى آخره. modifier. Tu affiches la ligne. Suppression كذلك. كليكي على بوطون سيبريمي تيبريمينا تيبريما لينا من هاد لا طابلة هادي. اي فوالا ندوزو للكود ديال أه باش انا نفضل في بي اش بي تخدمو وومب سيرفر هاد الايديتور دو تكست سابلايم تكست. اسمحوا لي غادي مروح اليوم شويه. ندوزو بالنسبه لي بروجي عارفين تحطو بروجي بي اش بي تيسكو كاسي وومب دبليو وتديرو نوفو دوسيي، تكتبو الدوسيي وتحطو فيه لي فيشي بي اش بي اللي بغيتو. بحال دابا حنايا خدامين على هاد الدوسيي، البروجي ديالنا هو باسيون 3. فوالا fichier modifié propriété تكون له l'extension ديالهم .php. بغيتي تكري شي فيشي .php كيف انك دير نيو، دير كونترول اس enregistrer sous مثلا example .php وتتبدا الخدمه ديالك. هنايا لا باليز تكتب php tabulation وتكتب الكود ديالك php في وسط هاد لا باليز php. المهم هذا بعد ما نديرو به غادي نسوبريميوه اكزومبل. كرينا لا طابل كرينا la page passion.php et قلنا modifier passion et supprimer passion. قبل ما نكريو هاد لي باج كاملين مشينا للباز دو دوني في لوكال هوست. دابا نكليكيو هنا نكتبو لوكال هوست باش يتشينا السيرفر اللي عندنا لوكال هوست. لوكال هوست المهم غادي عاود ها هو PHP ماي ادمين. تجيو تتكريو باز دو دوني سميتها باسيون دي بي 2. انا سميتها دي بي 2 تما سموها اللي بغيتو. امنين نوفيل باز دو دوني تعطيوها سمية مثلا اكزومبل باسيون. انتركلاسمون من الاحسن ديرو اي تي اف 8 جينيرال سي باش يقبل لكم لي زابوستروف اي لي زاكسون. تي اف 8 جينيرال سي créer exemple.php ou exemple passion. ندخلو تنكريو مثلا هذه هي الطريقه كيفاش تكري باز دوني اللي طابل. اما حنا عندنا باز دوني ديالنا مكري فيها طابل باسيون. نوم دي طابل ما تحاولوش ديروا لي سباس في سمية الباز دوني وفي سمية لا طابل. سمية مثلا ستات لي كولون اكزيكوتير 3 كولون عطيه سمية وستيل التيب ديالو، الثاني تا هو شي سمية والتيب ديالو وغادي هكاك. حنايا كرينا باسيون دي بي 2 باز دو دوني سميتها باسيون دي بي 2. لا طابل سميتو باسيون فيه لاي جي لو نون و لو برينون و لادريس و لوغين و المود باس. حنا عمرنا بدي دوني الياتوار. هاد الاي جي دايرين اوتو انكريمنت يعني تتانكريمونطا بوحدو. صافي ندوزو للكود دابا. باسيون بون بي اش بي هذه هي لاباج اندكس. الباج الاولى هي هاد لاباج هادي ها هي باسيون بون بي اش بي. هاكي تندخلو ليها لوكال هوست سلاش سميت الدوسيي اللي في دبليو باسيون 3
سلاش باسيون بوان بي اش بي. اوكي تيدخل لينا للباج هادي. اول حاجه هو كرينا واحد الفورمولير فورم باش تي ام ال عادي. اكسيون تيدينا الى كليكينا على بوطون سابميت. هاد البوطون سابميت لاش تيليق؟ هاد البوطون سابميت الى كليكيتي عليه تتلود الباج و تيتيك لهاد اللين اللي كتبتي في اكسيون. دابا حنا الا كليكينا على هاد اجوتي هادي غادي تلود الباج و يتينا الباسيون بي اش بي اللي هي هاد الصفحه نيت اللي فيها هاد الكود. دابا نقول لك علاش غادي يتينا على هادي باش يتينا و تيبدا لينا بهاد الكود بي اش بي. وهاد الكود بي اش بي هو اللي فيه لي كود ديال ليكزيكسيون ديال لاجو، فيه الميثود ديال اجوتي اللي تاجوتي لينا لي دوني في باز دوني. حتى تلود الباج من طبيعه الحال الكومبيلاتور تيبدا من الاول تيبقى اكزيكوتي في هاد لي سطور هادو هاد لي لين عاد تيدوز الكود اش تي ام ال. قلنا سابميت الى كليكينا تيتينا هاد الباج تنكتبوها في اكسيون و الميثود بوست. لي دوني بيمشيو بميثود بوست. اسمحوا ليها انا غادي نديكونيكتا كاع الانترنت. كرينا واحد لابيل واحد شون دو تكست سميتو نوم برينون ادريس لوغين و مود باس. بالنسبه لبي اش بي تنعيطو ليهم بهاد تنعيطو لي فالور لي شون دو تكست نعيطو ليهم بهاد النيم ماشي بالاي دي ماشي بالكلاس. داكور فوالا نيم سميتو البوطون سميتو اجوتي وكل شون عندو النيم ديالو نون برينون ادريس تيمشيو بميثود بوست لهاد لي هادي. حتى نقول ليه صيفط لينا هاد لي دوني لهاد اللين تيطلع للفوق تيبدا لينا من الفوق. السطر الاول في وسط لاباليز بي اش بي اش يقول ليه؟ حطينا الفاريابل سميتها لوكال هوست سميت السيرفر. فاريابل حطينا فيها الروت هو اللوغين اليوزر نيم هو اللوغين ديال السيرفر الباسورد ديال السيرفر وسميت الباز دو دوني فواحد الفاريابل. عطينا الفاريابل حطينا فيها ماي اس كيو ال اي كونيكت لوكال هوست سيرفر نيم هي لوكال هوست يوزر نيم نوم دياليزاتور نتاع داك السيرفر هو الروت باسورد ما عندناش دونك خليها هادي خاويه وسميت الباز دو دوني اللي كاينه في هاد اللوكال هوست اللي كاينه في هاد السيرفر هي باسيون دي بي 2 اللي هي هادي باسيون دي بي 2. قلنا ليه تكونيكتا لينا لهاد الباز دو دوني اللي كاينه في هاد السيرفر. هاهي هنايا عطينا هاد البارامتر لهاد الميثود هادي ماي اس كيو ال كونيكت. عطينا الفاريابل فيها سيليكت ايطوال فروم باسيون تقول ليه جبد ليا لي شون اللي كاينين جبد ليا كاع لي لين اللي كاينين في هاد الباسيون يعني عطيني كاع المعلومات اللي على هاد الباسيون تاعتي الاي دي والنوم برينون ادريس واللوغين والمود باس. حطينا لي دوني فاريابل هذا طابلو شي بي اش بي هادشي اللي مزيان فيه ما تيكراريش التيب نتاع الفاريابل. الا حطيتي فيها طابلو تاخذ هي طابلو بار ديفو. حطيتي فيها شي رقم تاخذ انت ولا دوبل على حسب الرقم فيه فاصله ولا لا. حطيت فيها شند كاركتير تاخذ شند كاركتير. هنا كذلك ماي اس كيو ال اي كويري اش تجي تاكزيكيتي ليا هاد دابا هادي حيت كتبناها حنا خاصها تاكزيكيتا خاصها تمشي للسيرفر. باش تمشي للسيرفر بهاد الميثود هادي هاد الميثود ماي اس كيو ال اي كويري تقول ليه كونيكسيون تعطي هاد لاشين كونيكسيون ها هي تقول ليه كويري ها هي يعني سير اكزيكيتي ليا هاد هاد الروكيت هادي فهاد الباز دو دوني هادي شا هاد روكيت في هاد الباز دو دوني وحط لي الريزولتا في هاد لاطابل هادي سميتها ريزولت اش يجري هنايا حط لينا الريزولتا في هاد ريزولت ياك. عاد دابا هادي غادي نقول لكم فاش غادي نستعملوها ولا غادي نقول لكم دابا نيت باش تبقاو شادين معايا الخط. دابا فاش تلود الباج فاش نديرو واحد اللود الباج بحال هكا اولا هكا راه تعيط لهاديك تافيشي تعيط لهاد تي اكزيكوتي هاد الريزولت ياك و تي افيشيها هنايا فهمتو. دابا عندنا الا كليكا على بوطون اجوتي ملي تيكليكي على بوطون اجوتي تي اكزيكوتي هاد البلوك دانستركسيون اش قلنا ليه هنايا
كليكي على بوطون اجوتي سابميت اجوتي. هاي هنايا اف بوست قلنا لي دوني تيمشيو بميثود بوست. هاي ميثود بوست بوست اش بوست اجوتي. هاد الفالور اجوتي مشات بميثود بوست قلنا ليه الا جانا، ولكن فين مشات هاد الفالور اجوتي؟ مشات بميثود بوست لهاد باسيون بان بي اش بي. احنا في هاد باسيون بان بي اش بي اللي في الاول تنقول فيها هي باسيون بان بي اش بي، تنقول ليه الا جاتنا اف سيت اف سيت بوست اجوتي، الا جاتنا واحد البوست سميتها اجوتي، الا يعني تتعني هادي الا كليكا على هاد البوطون اجوتي اف اس بوست اف سيت بوست اجوتي، حيد ايكو هادي بور لو تيست كنديرها، حط لي واحد الفاريابل ملي تجي قلنا بوست اجوتي، حط لي واحد الفاريابل حط فيها بوست نوم. لو نوم هاهي نيم لو نوم. لو نوم حط الفالور اللي جايه في لو نوم حطها ليا في واحد الفاريابل نوم. كذلك الفالور اللي جايه من نيم برينون حطها ليا في واحد فاريابل برينون الى اخره. في وسط هاديك اف باقي حنايا هادشي الا كليكا على البوطون اجوتي تيبقى هادشي تيتكراروا لي فاريابل تيتحطوا فيهم لي فالور، وتنجيو تنحطوا واحد الروكيت في واحد الفاريابل انسيرت انتو باسيون لو نون بري. هادو اللي كاينين في باز دوني خاصك تحطهم في السميه اللي عندهم في باز دوني ونفس الترتيب: نون برينون ادريس لوغين مود باس. فاليوز نون برينون ادريس لوغين مود باس. هاد الفاليوز هما هاد لي فاريابل. ها هي دولار نون دولار برينون. شتيها دولار عندكم تساوى الدولار هذا على اغلبيه لي زيرو اللي تيطيحوا هو في بوان فيرغول و في هاد الدولار هذا. بالنسبه للونغاج بي اش بي بزاف هاد الناس يساوي الدولار هذا في الديكلاراسيون ديال الفاريابل، ماشي في الديكلاراسيون انما فاش تيديكلاروها تيخدموا بالدولار، فاش تيعيطوا ليها تيساوي الدولار و تيكون ايرور و تيكونوا صعيب يلقاوه. قلنا هاد لي فاريابل هما هادو، وهادو السميات اللي عندنا في الباز دو دوني نفس الترتيب. الا حطيتي برينون هو الاول هنا خاصك حتى هنا تحط برينون هو الاول. المهم هاد الترتيب اللي هنا خاصو يكون هو هذا، وهاد السميات اللي هنا هما اللي تيكونوا في الباز دو دوني عندكم تغلطوا في شي وحده. وهاد السميات راه هما تاع هاد لي فاريابل هادو حطينا فيهم لي دوني. هذا ساهله قلنا ليه هما عندنا لي دوني هنايا لو نون عندها الفاليو عندها الدوني جايبها من الفورميلار داكشي اللي كتب ليوتيليزاتور تحطو في هاد الفاريابل تحطو هنايا في هاد الروكيت. هاد الروكيت تمشي للباز دوني تمشي مع داكشي اللي في الفاريابل، داكشي اللي كتب ليوتيليزاتور تيتحط هنا وتيمشي للروكيت تينغوجيسترا في الباز دوني بسيطه. تنجيو عاوتاني ماي سكيول ايكويري هادي عقلوها لا راه هي تاكزيكوتي كلشي، تنعطيوها شي كونيكسيون. ها هي تنقولوا ليه سي اكزيكوتي لينا هاد الروكيت. ها هي اس كيو ال هاد الروكيت اكزيكوتيها في هاد الباز دو دوني. ها هي سير دخل لهاد ليزانفو ديال هاد السيرفر هذا، وفي السيرفر اللي فيه الباز دو دوني، وهاد الباز دو دوني حط فيها هاد اكزيكوتي فيها هاد الروكيت. صافي تيتجمع لي دوني ها هما اكزيكوتي انسيرت انتو صافي. بالنسبه لافيشاج اللي تيطافيشاو في هاد الطابلو هذا قلنا كاينه هادي ياك، ولكن تجي وحده اخرى تضغط عليها. علاش؟ باش فاش يجي هي فاش تنديرو هكا، فاش تنديرو هكا اللود عادي تتخدم هادي ياك. اما فاش نديرو بوطون اجوتي هكا، هادي رديتو البال اجوتي، ها هي دار لينا واحد خاوي كليكي جوج مرات ماشي مشكل. آه زيد ها هو تتخدم فاش نمرو البوطون اجوتي تتخدم لينا هادي. هاهي سيليكت ايطوال فروم باسيون ريزولت. هاهي عاوتاني تنمشيو تنكريو انا بعدا طابلو. ها هو طابلو عادي بالتي اش، الهيدر ديال الطابلو هو هذا. لي زونتيت اي جي نون برينون تيكونو ستاتيك هما هادو، اي جي نون برينون ادريس تيبقاو فيكس ستاتيك. و تنكتبو في وسط الطابلو باليز بي اش بي. هادشي المزيان في بي اش بي هو انك ممكن تكتبو في وسط الباز اش تي ام ال، في وسط الكود اش تي ام ال تكتب بي اش بي ديالك تحت خاصك تحلي هاد لاباليز هادي. هي الحله ديالها سدا سيليكت ايطوال فروم باسيون. عاوتاني سير الباز دو دوني هاد الروكيت تيقول لك الباز دو دوني جبد ليا كاع المعلومات على باسيون ياك.
هذا ريزولت حطينا فيه تاني ميكسكيول ايكويري اللي اكزيكيتي، قلنا ليه سيل هذيك الباز دو دوني اكزيكيتي لينا هاد الروكيت هادي اش بيجبد لنا كاع المعلومات على لي باسيون، كاع لي باسيون اللي هنا بيجبدهم يحطهم لنا في هاد الطابلو هذا. دابا غادي نجي نبوكليو على هاد الطابلو وايل هاد رو هو لين، تعطيني واحد لين اش فيها، هي اللين الاولى، ها هي اللين الثانيه، اللين الثانيه تبدا من 5 تسيبريمي، ها هي اللين الثالثه فيها 9 خاويه، ها هي اللين العشرة ولا الرابعه عندنا هنايا، ها هي اجي لين اجي لين سيبريمي اجي لين. قلنا ليه اللين الاولى ماي سكيل اف اتش اسوك ريزولت، حط لنا فيها اللين الاولى اللي جايانا من هاد الريزولتا من هاد الطابلو هذا ياك. هي اللين الاولى حط لنا فيها اللين الاولى. دابا جاينا من البازوني تيجيونا معلومات على هاد الشكل هذا ياك، تيجينا على الشكل هكا عشوائي بزاف لين تيجيونا ياك، ولكن هنا تنقولوا ليه حط لنا هاد المعلومات. انت اللين الاولى حطينا فيها اللين الاولى تاع هاد جايينا لي دوني هكا كاملين، ولكن هاد الرو هاجي فيها هاد اللين الاولى فقط ياك. تنقولوا ليه ايكو تي ار تي دي، تي ار هي لا باليز نتاع تي ار هي تيبل رو، هنايا تي دي هي ديال لي كولون، رو هادي هي ديال الكونكاتيناسيون، هاد بوان في بي اش بي بالنسبه للكونكاتيناسيون في بي اش بي هي بوان. باش نكونكاتينيو اس تي ام ال مع اس تي ام ال خاصك تكتب في وسط جوج لي كوت، و بي اش بي لا خاصك تكتب ديريكت هكا رو ايجي. قلنا لي حط لنا تي ار تي دي رو اي جي، لا فالور لاي جي اللي جايه من الباز دو دوني ياك، حطها لينا في الكولون الاولى. هي الكولون الاولى حطينا فيها 4، الكولون الثانيه حط لنا فيها لو نون ديال لا لين الاولى، حنا باقي يلاه لا لين الاولى اللي عندنا في هاد الرو، لا لين الاولى الكولون الاول بحال لي ماتريس بحال الطابلو دو ديمونسيون، لا لين الاولى الكولون الاول، لا لين الاولى الكولون الاول، لا لين الاولى الكولون الثاني، الكولون الثاني هو نو، وغادي تنقول لي الاي دي نو برينو ادريس تيكمل. تنجي لهنا تنديرو كونكاتيناسيون ديال تي دي، تحطو لا باليز ا، لا باليز ا هي هادي فيها اشرف لاتريبي اشرف، تحطو فيه اشرف، عرفتو اشرف تاع ليا. الا درنا مثلا اشرف وكليكينا على مثلا نتوما نعطيك واحد المثال، نديرو اشرف يعطينا بار ديفو google.com، ونكتبو هنايا كليك ايسي، هاهي شتها، هاهي اجي لا باليز اشرف، تكليكي عليها تتشيك google.com. حنا ما عندناش google.com بطبيعة الحال في البروجي، دونك داكشي علاش قالك نوت فاوند google.com. خاصنا نديرو باش تعطينا، خاصنا نديرو https google.com. تا هكا ما عطاتناش ماشي مشكل. المهم باش تعرفو لاباليز شنو هي، تنقولو ليه عاودتي هذا ليان، هاد ليان اللي تيتي موديفيي بوان بي اش بي، موديفيي باسيون بوان بي اش بي، يعني الا كليكينا على هاد موديفيي يتينا لواحد لاباج سميتها موديفيي بوان بي اش بي، راه عندنا في البروجي هي موديفيي بوان بي اش بي، ولكن تيتي كوم بارامتر هاد لا يجي، ما تيمشيش هاد اللين بوحدو، هاد اللين زائد واحد الفالور اللي هي لا يجي ديال هاد الباسيون هذا. مثلا كليكينا هاد موديفيي تيتي مع هاد الاربعه هادي، كليكينا هاد موديفيي تيتي مع هاد 5، كليكينا موديفيي تيتي مع هاد 10. الا كانت بوان دانتيروغاسيون تبعها شي هادي فاريابل بارامتر، تسمى فاريابل بارامتر، عارف بلي هاد اللين غادي يمشي معاه الفالور اللي في هاد الفاريابل. الفاريابل باش عطينا حنا الاي جي، ومسمين هاد الأ موديفي، ها هي موديفي. الا كليك على هاد موديفي تيمشي لهاد اللين هذا وتيتبع كوم بارامتر اي جي. حنا غادي نخدمو به تما، غنقول ليه موديفي لينا هذاك الباسيون اللي عنده هاد الاي جي هذا،
و سيبريسيون كذلك تاني تيمشي سيبريمي بوان بي اش بي اللي انت تيتينا سيبريمي بي اش بي تيتم على يجي الله يجي باش نسيبريمي نقول له سيبريمي لينا هذاك الباسيون اللي عنده هاد الاي دي هذا فهمتي فهمتو صافي هادي هي باسيون بوان بي اش بي الفيديو الجاي نتلاقاو في موديفي بوان بي اش بي واللي تابعو سيبريمي بي اش بي. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله.